السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانيين، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة. اول حاجة نصليو على رسولنا الكريم عليه الصلاة والسلام، ونبغي نقول لكم مبروك عواشركم والله يدخل عليكم هاد الايام المباركة باش ما كتمناو بصحة وسلامه وطولة العمر ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هاد الجليلبات هادو ديال quatre fils راهم tendance، بحال هاد ال orange هادي، راكم عارفين ال orange راه اخر ما دار على الموضة في اللوينات. وحتى مزيج الالوان والخياطه جات فنه، جا رائع. هذه حتى هي في ال orange، التحتاني جوهره imprimée quatre fils حتى لتحت، والفوقاني حتى هي quatre fils. صراحة جات كتحمق جليلبه بالنسبة للعريسات. وسميتو حتى هاد الثوب ديال البياسه الفوقانيه crêpe de soie غيب صقلي، راه كيجي طايح وصراحة كيجي زوين في اللبسه، كيجي غزال في اللبسه، كيجي انيق. وهذه حتى هي راه crêpe de soie غيب صقلي في الخرشوفي. الخرشوفي اصلا بلا ما نهضروا عليه راه كيجي انيق، وحتى هي بال quatre fils. وكيف ما كتشوفوا الخدمة راها بصراحة الخدمة واعرة ونقيه. وبالنسبة حتى اللي بغات l'adresse ديال الخياط مرحبا، راه نخليها لها في commentaire. شوفوا هاد الجلبه هذه مليفه، راه المليفه ما تنساوش رجعت tendance هي هاد العام، حتى غبرت شوية وعاود رجعات. حتى هي بال quatre fils، تحتاني جوهره imprimée بال quatre fils حتى لتحت، والفوقاني راه كيف ما كتشوفوا مليفه بال quatre fils في الموف. جات الصراحة جات كتحمق، جات واعرة. كاين بزاف التشكيلات في هذا الفيديو. هذه vert gazon راه كتبان pistache mais ماشي pistache، vert gazon، حيت التصوير بعض الخطرات ما كيعطيش حق اللون، ما كيعطيش اللون هو هذاك. وشوفوا كيفاش مخدومة، الله يعطي الصحة المعلم صراحة، خدمة نقية ومتقونه. كاين بزاف الموديلات بحال هذه حتى هي crêpe de soie rayé، بالنسبة هكا للعريسات ديال هذا الصيف هذا جات كتحمق كيف ما كتشوفوا، مخيطه بال doré وبال vert كيفاش جات وبزواق المعلم جات رائعة. وكاين بزاف ديال الموديلات، ونتمنى يعجبكم الفيديو. الى عجبكم ما تنسونيش من j'aime commentaire، واللي مازال ما شاركش ينضم لينا ويشارك مرحبا به، ونخليكم مع الفيديو وفرجه ممتعة. مولاي صل على محمد وعلى ساداتنا آله وصحبه الكرام، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، واغفر.